Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, Inch'Allah تكونوا لاباس. Bon, la vidéo تاع اليوم ان شاء الله ولي فيديو الجايين اللي موراه راح نسيي كيفاش ندير لكم ريفيزيون هكذا جينيرال البروغرام تاعكم تاع الفيزيك. سمحوا لي اليوم راني مانيش في طابلو فيكو راهو بعيد عليا شويه وحال نصور فيه لاسونسيال. المهم نديرو اون بتيت ريفيزيون هكذا جينيرال كامل لو بروغرام. جو في اسيي كيفاش ندير لكم ونركز لكم على اهم النقاط اللي كابابل راهم رايحين يطيحوا دائما وابدا. كابابل برك ماشي 100% يطيحوا ولكن كابابل ليسونسيال. انا راح نسي كيفاش نريفيزي لكم كامل لو بروغرام ولكن راح نسي كيفاش نركزوا على كلكو بوين اكثر على لي بوين الاخرين. داكو دونك سيت كيفاش نقسم الوحدات على دي فيديو هكذا باش ما يجيوكمش طوال بزاف لا فيديو وتقلقوا منه. ليسونسيال تبعوا لي فيديو من اول فيديو حتى اخر فيديو، عاودوا راجعوا معايا وغدوه بربي ان شاء الله ما تلقاو حتى بروبليم. وغدوه كي تعقبوا تخلصوا عاودوا رجعوا لا فيديو وعاودوا قولوا لي اسكو خدمتوا ولا لا. باذن الرحمن تكونوا كامل خدمتوا. الو بسم الله نبداو دركا بمراجعه الوحده الاولى. شوفوا معايا على واش راح نركزوا حنايا في الوحده الاولى. اول حاجه راح نبداو نقراوها اللي هما التعريف والاسئله النظريه. هادو الحوايج الامور المهمه خلاص اللي تقدروا تلموا بهم النقط، يعني ما من هذوك التلاميذ اللي شويه ضعاف في الفيزيك من خلال التعريف والاسئله النظريه هادو تقدروا تلموا زوج نقط يعني بسهوله. خلاص جوست تحفظهم تلقاهم. ثاني حاجه راح نشوفوها اللي هي العلاقات والسرعات. كيفاش نحسب السرعات وكيفاش ندير العلاقات وكيفاش نلقى العلاقه ولا كيفاش بلوتو نستنتج السرعه من سرعه واحده اخرى. داكو الحاجه الثالثه اللي راح نشوفوها ثاني اللي هي البروتوكولات التجريبيه. راح نسيو كيفاش نشوفوا البروتوكولات التجريبيه المهمه. زايد راح نركز على المعايره اللونيه. انا بينت لي والله اعلم راني مانيش 100% ولكن باذن الله راح تطيح المعايره اللونيه. فيكو عندها بزاف ما طاحتش سوا لي سيونتيفيك سوا الماتلام ولا تكنيك. جو فوا اذا طاح لكم تمرين تجريبي على الوحده الاولى فراح تطيح بوكو بليس على المعايره اللونيه باسكو العام اللي فات طاحت ناقليه. دونك احتمال انها تطيح المعايره اللونيه. دونك انا قريتكم من قبل درت لكم الناقليه فلاشان تاعي. اليوم في لا ريفيزيون جينيرال راح نركز على المعايره اللونيه. اذا كاين حابين يقراو الناقليه راح تلقاوها اكيد فلاشان. انا اليوم راح نركز على المعايره اللونيه. داكو فوالا. دونك بالنسبه للاسئله النظريه والتعاريف راني نسيت كيفاش بحثت، يعني شفت كالكو باج في فيسبوك ولقيت هادو التعاريف لقيتهم بزاف مهمين وبزاف يعني مفيدين. بون في التعاريف عندكم التقدم العظمي اكس ماكس، عندكم التقدم النهائي اكس فينال، عندكم المؤكسد، عندكم المرجع، عندكم تفاعل اكسده، تفاعل الارجاع، التحول السريع، التحول البطيء جدا، زمن نصف التفاعل. شفتوا هادو حفظوا التعاريف تاعهم بوكو بلوس. ركزوا لي على التعاريف تاع المؤكسد تاع المرجع تفاعل الاكسده وتفاعل الارجاع هادو والتحولات البطيئه. داكو وزمن نصف التفاعل ما تركزوش بوكو بلوس على تقدم العظمي اكس ماكس والاكس فينال. هادو يمدوا لكم تحسبوهم بوكو بلوس ماشي يقول لكم عرفوهم. داكو فوالا. دونك التعريف راني حنخليها لكم في الاخر تاع الفيديو باذن الله باش تعاودوا تحفظوهم مليح. لو كان ثاني يسقسيوكم يقول لكم وش هو نوع التحولات اللي رانا نقراو فيه في هذه الوحده، صنف هذا التحول. شتو التحولات اذا مدوا لكم اكسده يرجع بشكل عادي. معظم التفاعلات اللي يكونوا اكسده يرجع يكونوا تحولات بطيئه، ما يكونوش تحولات سريعه وما يكونوش بطيئه جدا، يكونوا تحولات بطيئه. داكوغ كون يقول لكم ما نوع التحول ولا صنف هذا التفاعل من حيث المده الزمنيه المستغرقه وعلل. كيفاش تعللوا؟ كيما هنا راني راسمه هذا البيان تروحوا تقراو تي فينال قداش هو الزمن اللي دا هذا المنحنى البياني باش ولا ثابت. اذا كان ناتج اكيد يطلع ويولي ستابل، ولا اذا كان هابط يطلع ويخلص، عفوا يهبط ويخلص ولا يهبط ويولي ستابل ثاني اذا كان متفاعل غير محدد. المهم اقراو التي فينال تاعكم الزمن اللي ديتوه نتوما باش وصلتوا للحاله النهائيه تاعكم. دونك هذاك هو التي فينال. اذا كان عباره عن مجموعه من الدقائق ولا مجموعه من ساعه ولا ثواني ولا نعتبره تحول بطيء ماشي سريع وماشي بطيء جدا. داكو وهاو التحول تاع البطيء قال لكم التعريف تاعو هو تفاعل كيميائي يستغرق عده ثواني لعده دقائق لعده ساعات. نتوما تروحوا تقراو التي فينال تاعكم. اذا لقيتوها عده ثواني فهو عباره عن تحول بطيء، اذا لقيتوها عده دقائق فهو عباره عن تفاعل بطيء، اذا لقيتوها ساعات فهو عباره ايضا عن تفاعل بطيء.
داكو. التي فينال تروحوا تحسبوه. التي فينال يقدر يعطيكم بيان تاع طالع، تروحوا تحكموا القيمه النهائيه تاعكم هذه، تقراوها تقسموها على 2 وتقراو التي ان دومي تاعكم. اما اذا كان مثلا البيان تاعي هابط مثلا يكون متفاعل، وهذا المتفاعل يكون متفاعل غير محد، مثلا هكا يهبط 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 وما ينعدمش، دونك تما تروحوا تحكموا القيمه الابتدائيه تزيدوا لها القيمه النهائيه زايد ماشي ناقص، القيمه الابتدائيه تزيدوا لها القيمه النهائيه تقسموها على 2 وتقراو تي ان دومي تاعكم. هذا اذا كان المنحنى تاعكم هابط. اما اذا كان المنحنى تاعكم هابط ثاني ولكن ماشي يعني هابط ومتفاعل محد، تسمى يخلص كميه الماده تاعو في الحاله النهائيه، تحكموا جوست كميه الماده الابتدائيه تاعو تقسموها على 2 تسقطوا تقراو تي ان دومي تاعكم. داكو. هادو هما الحالات اللي يقدروا يطيحوا لكم في التي ان دومي. المهم هادو بالنسبه للاسئله النظريه. دوكا راح ندازو مثال بسيط باش نقراو فيه العلاقات والسرعات. ودوكا باش نقدروا ريفيزيو العلاقات والسرعات لازم نهزو مثال بسيط باش نقدروا، باسكو ما نقدرش نشرح لكم هكاك العلاقات من غير ما يكون عندي مثال زي هكذا. مثلا نهزو على سبيل المثال، يتفاعل لما نكات موا ذو التركيز سي وحجم في مع لاشني سيتين وكاد ذو التركيز سي 2 والحجم في 2. 1. اكتب المعادلة الإجمالية للتفاعل. 2. اثبت العلاقات التالية. 1 2 3. راح نثبتوا هذه العلاقات. ثم ثالثا نحسب السرعة اللحظية لاختفاء لا منوكات موا عند لحظات تساوي 30 سكوند. ثم نستنتج سرعة التفاعل وسرعة التشكل، سرعة التفاعل ونستنتج ثاني سرعة التشكل تلامان دو بلس عند نفس اللحظة. شوفوا معايا، أول حاجة نبداو كيفاش تتعاملوا مع التمرين في الباك. تكتبوا شي راح يتفاعل مع بعضه، كيما لهنا شكون راح يتفاعل مع بعضه. عندي المتفاعل الاول اللي هو لا مانوكات موا، داكوغ، هذا المتفاعل الاول مع من راح يتفاعل هذا لا مانوكات موا. لا مانوكات موا هذا راح يتفاعل لي مع لاشني سيدين وكات. نكتب كل واحد راح يتفاعل، نكتب باش ندوري على كل متفاعل. كيما هنا لا مانوكات موا، لا مانوكات موا هو المتفاعل الاول واش مدوري عليه، ولاشني سيتين وكات هو المتفاعل الثاني واش مدوري عليه ثاني كمعلومات. لا مانوكات موا مدوري التركيز تاعو مجهول ولكن سباوه سي ان، وعطاونا الحجم تاعو في اللي هو 50 مليلتر. اما بالنسبه لاشني سيتين وكات مدونا التركيز تاعو قالنا سمو سي 2 والفيديو تاعو ثاني مدوه لنا قالوا لنا راهو 50 مليلتر. بعد ما تكتبوا المعطيات وروحوا احسبوا كميه الماده الابتدائيه تاع هذا وكميه الماده الابتدائيه تاع هذا. نتوما في الباك بيان سور راكم تقراو التمرين كومبلي، تشوفوا اذا طلب منكم في الاسئله لتحت احسبوا كميه الماده الابتدائيه تاع كل متفاعل، فاوتوماتيكمون تسنى حتى هو يطلب منك باش تحسبها. سينو اذا ما طلبش منك خلاص بمجرد انك تبدا تحل التمرين تاعك تفرز هذه المعطيات، تروح تحسب كميه الماده الابتدائيه تاع المتفاعل الاول ولا مانوكات موا تحسبها. بما انه هنا مدونا التركيز ومدونا الحجم فاوتوماتيكمون هي سي 1 فوا في 1، يعني هي عباره لنا ما مدوناش السي 1 دونك نخليوها سي 1 فوا في 1 بالمول. اما بالنسبه لكميه الماده الابتدائيه تاع المتفاعل الثاني اللي هو لاش 2 سي 2 وكاد فكذلك هي عباره عن سي 2 فوا في 2. داكو. بعد ما تحسبوا كميه الماده الابتدائيه تاع كل واحد فيهم تروحوا للخطوه الثانيه. شنو هي الخطوه الثانيه؟ تروحوا تحسبوا في توتال. داكو. بما انه هنا حنايا عندنا زوج حجوم، عندنا الحجم تاع الاول والحجم تاع الثاني، فاكيد حجم الوسط تاعي التفاعلي هو المجموع تاعهم في زوج، يعني هي 50 زائد 50. داكو. يمد لكم 100 مليلتر، يعني كي نحولوها للتر حتخرج لنا 0.1 لتر. هادو هما الامور الاولى راح نبداو بها. بعدها نرجعوا للمعادله. المعادله انا فقط انا نسيت الثنائيات. الثنائيات يبدوه لكم في الباك اللي هو لا مانوكات موا امان دو بلس، هذه الثنائيه الاولى. والثنائيه الثانيه تاعنا هي سي او 2 اش 2 سي 2 او 4. داكو. نبداو حنايا نكتبوا باش نديروا المعادله الاجماليه لازم نديروا معادلات نسبيه. واش تروحوا ديروا شتو المتفاعلات هادو في زوج راح يتفاعلوا مع بعضهم وهما اللي تحطوهم جهه المتفاعلات في المعادلات النسبيه، يعني لهنا لا مانوكات موا تجي جهه المتفاعلات في المعادلات النسبيه، ولاش 2 سي 2 وكاد كيف تجي في جهه المتفاعلات في المعادلات النسبيه. كل وحده فيهم راح تمد نواتج. شنو هما النواتج راح تمدها؟ اكيد تمد الحاجه اللي معاها الثنائيه تاعها. داكو. فوالا. دونك حتمدنا الحاجه اللي معاها الثنائيه لا مانوكات ماشي الحاجه اللي معاها الثنائيه لا مان دو بلس، فاوتوماتيكمون راح تمدنا ان دو بلس. الثانيه راح تمد سي او 2 اللي هي معاها الثنائيه تاعها اللي هي سي او 2. داكو. بعدها نبداو نوازنوا المعادلات. اول حاجه نبداو بالذرات مع هذا الاكسجين والهيدروجين. كيما هنا لا مان امان عندي واحد ماشي مشكل. لا انا عندي 4 اكسجين وهنا ما عنديش خاص اكسجين، دونك هنا لازم نزيد 4 اكسجين 4 H2O. بعدها نوازن الهيدروجين اللي هنا 4 في زوج قداش 8،
ولهنا ما عنديش خلاص. دونك لهنا لازمني 8 اش بلس. بعدها نوازن الشحنه باضافه الكترونات. لهنا قداش زايد 7 ولهنا زايد 2. الاختلاف ما بيناتهم هو 5. نزيدها دائما في الطرف الكبير. دونك منا نزيد زايد 5 الكترونات. داكو اسمها معادله نصفيه. كيفاش ارجاع؟ اذا كانوا الالكترونات جهه المتفاعلات تسميها معادله نصفيه ارجاع. نجيو للثانيه. نبداو بالذرات ما عدا الاكسجين والهيدروجين. لهنا الكربون زوج ولهنا واحد. دونك لهنا لازمني زوج. بعدها الاكسجين موازن. زوج في زوج 4. دونك 4 موازن. بعدها الهيدروجين لهنا زوج لهنا ما عنديش. دونك لهنا لازم يزيد زايد 2 اش بلس. بعدها الشحنه لازم يمنا نزيد زايد 2 الكترونات واسمها معادله نصفيه اكسده. كوم الاكسده كيما يكونوا الالكترونات مهم جهه المتفاعلات. حنا قلنا الكترونات جهه المتفاعلات معادله نصفيه يرجع. ماهمش جهه المتفاعلات ماشي يرجع. دونك اوتوماتيكمون راهي اكسده. بعدها باش تكتبوا المعادله الاجماليه يلفوك انه عدد الالكترونات اللي يكونوا في المعادله النصفيه الارجاع هو ما نفس من بعد عدد الالكترونات اللي يكونوا في المعادله النصفيه تاع الاكسده، وهو ما لا يتحقق هنايا. هنايا عندي زوج الكترونات ولا انا عندي 5. دونك ما عنديش نفس عدد الالكترونات. واش ندير نخمم اذا كان كاين عدد نضربه في 5 يعطيني زوج، ما كانش. واذا كان كاين عدد طبيعي نضربه في زوج يعطيني 5، ما كانش. دونك واش نروح ندير في هذه الحاله كيما ما نلقاش خلاص نروح نحكم المعادله الاولى نضربها في عدد الالكترونات تاع المعادله الثانيه. كيما لهنا زوج دونك هذه نضربها في زوج، وهذه الثانيه نروح نضربها في عدد الالكترونات تاع المعادله الاولى. دونك راح نضربها في 5. داكوغ. فبالتالي المعادله الاجماليه تاعي كيفاش راح تولي لي؟ فقط هكا نعوج برك الكراس باش تقدر تبان لكم. جيسبر كو راهي تبان مليح. فوالا. دونك نجي نضرب لهنا واش حتولي لي؟ حتولي لي 2 1 او 4 موا زايد 5 اش 2 سي 2 او 4 زايد 5 اش 2 سي 2 او 4 زايد 6 اش بلس. علاه درت 6 اش بلس؟ فيكو لهنا كاين نضرب في الزوج يعطيني 16 اش بلس، ولهنا كاين نضرب في الخمسه يمد لي 10 اش بلس. منا 16 ومنا 10 يروح ل 10 مع ال 10 منا يبقاو لي 6 فقط. على هذيك درت زايد 6 اش بلس. داكوغ. فوالا. زايد 2 امان دو بلس. دونك يمد لي 2 امان دو بلس زايد واش؟ زايد 10 سي او 2 باش نمشيو بعقلنا باش ما تغلطوش في المعادله. داكو نمشيو في المعادله كيما في الرياضيات تخدموا المشتقه بعقلكم باش تكملوا الداله بعقلكم كيف لهنا في المعادله. اذا مدت لكم معادله في الباك خدموها بعقلكم خلاص المعادله باسكو المعادله هي اللي حتخدمكم التمرين كومبلي. دونك زايد 10 سي او 2 باسكو لهنا ضربتها في الخمسه زايد واش؟ زايد خلاص فوالا زايد لهنا زايد 28 او. خلاص هذه هي المعادله الاجماليه تاعي. داكو. فوالا. درك بعد ما درت المعادله ندير جدول تقدم بيان سور. لهنا هي عباره عن سي ان فوا في ا، بعدها هي عباره عن سي ان فوا في ا ناقص 2 اكس، بعدها هي عباره عن سي ان فوا في ا ناقص 2 اكس ماكس كوم الاكس ماكس كيما الاكس فينال بعد. داكور. بعدها عندنا سي 2 فوا في 2 سي 2 فوا في 2 ناقص 5 اكس سي 2 فوا في 2 ناقص 5 اكس ماكس. داكور. وبالنسبه لاش بلس هي دائما بزياده، لاش 2 او دائما ثاني بزياده. اللي هنا 0 2 اكس ماكس، ولا سي او 2 عندنا 0 10 اكس ماكس. هذه بالنسبه لجدول التقدم. دوكا بعد ما درنا جدول التقدم نروحو نثبتوا العلاقات. اول علاقه راح نبداو بها اللي هي العلاقه الاولى. واش قال لك؟ قال لك اثبت لي انه اكس واش راح تساوي لنا؟ راح تساوي لنا في 1 فوا سي 1 ناقص التركيز تاع الامان او 4 موا. داكوغ. فوا 2 هذه الكل على 2. بون كيفاش نديروا اي علاقه كانت؟ هي نورمالمون في الباك هما في الفيزياء كاين نوعين من العلاقات. كاين النوع الاول من العلاقات اللي تلقاو في احد الطرفين اكس، وكاين النوع الثاني من العلاقات اللي تلقاو ما كانش احد الطرفين ما كانش اكس. كيما نجيو نشوفوا هنايا عندنا العلاقه الاولى اكس في احد الطرفين اللي هو النوع الاول من العلاقات. في العلاقه الثانيه كيف كاينه اكس، في العلاقه الثالثه ما كانش اكس. اذا هذا وهذا ماشي نفس النوع من العلاقات. دونك كيفاش نجي نحل انا اي علاقه كانت؟ بون تروحوا تكتبوا هكذا من جدول التقدم وعند الحاله الانتقاليه. حنا واش نعمروا جدول التقدم؟ نعمروا بكميات الماده. واش نخرجوا منه ثاني؟ نخرجوا منه كميات الماده. واش من كميه ماده تاع وين فرض لان كاين لا منوكات موا في العلاقه. دونك تروحوا تخرجوا كميه الماده الانتقاليه من جدول التقدم تاع لا منوكات الموا كيما لهنا وين هي كميه الماده الانتقاليه تاع لا منوكات
فوا في ان ناقص 2 اكس. داكور. بعدها تروحوا تحولوا كميه الماده هذه تعوضوها بالقانون على حساب واش كاين في العلاقه. نتوما لا مانوكات ما كاينه في العلاقه، واش كاين في العلاقه، واش هي الحاجه اللي كاينه على مانوكات ما في العلاقه؟ تركيز، حجم، كميه ماده، كتله، واش كاين تركيز. فبالتالي نروح نعوض كميه الخطوه الثانيه في العلاقات انك تروح تعوض كميه الماده بالشيء اللي كاين هنا. كميه الماده راهي الشيء اللي كاين هنا تركيز، فبالتالي كميه الماده اللي على بالي هي التركيز على مانوكات موا فوا واش فوا في توتال. داكور. هذه هي اللي حتساوي لنا سي ان فوا في ان ناقص 2 اكس. نهز هذه ناقص 2 اكس نرجعها منا وهذه نرجعوا منا. واش تولي لي 2 اكس راح تساوي لنا سي ان فوا في ان ناقص التركيز تاع لامان او 4 موا فوا واش فوا في توتال. هنا يبدا شويه لازمكم تكون عندكم تتوليو مليح. شوفوا معايا في العلاقه ما كانش خلاص في توتاليتي. جينا نشوفوا ما كانش خلاص في العلاقه هذه في توتال، ما كانش. دونك هذا الفي توتال دونك اوتوماتيكمون راح يتبدل بحاجه واحده اخرى. كي نجيو نشوفوا حنايا بالنسبه للفي توتال تاعي انا واش عندي. هاي الفي توتال واش هي 50 زائد 50. هذه ال 50 هي الفي ان وال 50 الثانيه هي في 2. يعني الفي 2 راهو قد الفي ان بعد. يعني نقدر نقول انه الفي توتال هو في 1 زائد في 1. يعني في 1 زائد في 1 يعني زوج مرات من الفي 1. داكور. اذا نقدر نعوض انايا هاد الفي توتال بزوج مرات فوا في 1. دونك شحال تساوي لنا؟ حتساوي لنا سي 1 فوا في 1 ناقص التركيز تاع الام ان او 4 موا فوا واش فوا 2 في 1. كي نخرجوا في كعامل مشترك تقعد لنا سي ناقص التركيز تاع الام ان او 4 موا فوا 2. داكور. نزيدو نحيو هذه 2 نهبطوها منا باش يقعد اكس وحده في الطرف. واش تولي لكم اكس راح تساوي لكم في 1 فوا سي 1 ناقص 2 تركيز تاع الام ان او 4 موا. داكور. هادو كل على 2. فوالا هذا بالنسبه للنوع الاول من العلاقات ولا العلاقه الاولى. نرجعوا للعلاقه الثانيه. قال لكم العلاقه الثانيه بينوا انه اكس تاعكم راح تساوي لكم في 2 فوا سي 2 ناقص 2 تركيز تاع اش 2 سي 2 او 4. داكور. على واش؟ على 5. بون دائما وابدا كما قلت لكم تروحوا تكتبوا من جدول التقدم وعند الحاله الانتقاليه. كيفاش؟ نروحوا لجدول التقدم وعند الحاله الانتقاليه ومن بعد اكس واش راح تساوي من جدول التقدم نجبدو كميه الماده الانتقاليه تاع واش من الفرد تاع الفرد اللي كاين في العلاقه. كيما لهنا لاشني سيتي لوكان. نروحوا لجدول التقدم خرجوا كميه الماده الابتدائيه تاع لاشني الانتقاليه تاع لاشني سيتي لوكان هي هذه. فوالا. دوك نروحوا نكتبوا كميه الماده الانتقاليه تاع لاشني سيتي لوكان واش راح تساوي لكم سي 2 فوا في 2 ناقص 5 اكس. بعدها نروحوا نعوضوا كميه الماده بالعلاقه بالشيء اللي كاين في لهنا تاع لاشني سيتي لوكات. واش كاين تركيز تاعو. دونك كميه الماده تتعوض بالتركيز تاعو اشني سي 2 او 4 فواش في الفي توتال. يا اخي هذا هي كميه الماده واش حتساوي لكم سي 2 فوا في 2. فوالا سي 2 فوا في 2 ناقص 5 اكس. تمام. دونك ناقص 5 اكس ومن بعد دركا الفي توتال هذه واش هي؟ كي نجيو نشوفوا في العلاقه ما كانش خلاص في توتال كاينه في 2. دونك سوا نقولوا الفي توتال هو عباره عن زوج مرات في 1 سوا نقولوا هو زوج مرات في 2. سي كيف. دونك نروحوا نعوضوا لهنا تولينا 2 سي 2 او 4 فوا في توتال هو 2 في 2 راح تساوي لنا سي 2 فوا في 2 ناقص 5 اكس. نهزوا هاد ناقص 5 اكس نرجعوها منا. واش تولي لكم 5 اكس واش راح تساوي لنا سي 2 فوا في 2. داكوغ. ناقص التركيز تاع لاش 2 سي 2 او 4 فوا 2 في 2. نخرجوا الفي 2 كعامل مشترك تولي لكم 5 اكس واش تساوي لكم. نخرجوا في 2 كعامل مشترك تقعد سي 2 ناقص 2 تركيز تاع لاش 2 سي 2 او 4. داكوغ. فوالا. هذه دونك الاكس تاعنا واش راح يساوي لنا في 2 فوا سي 2 ناقص 2 تركيز تاع لاش 2 سي 2 او 4 على واش؟ على 5. هبط هذه الخمسه هنا
فوالا هذه هي العلاقة تاعنا تو سامبلومون. هذا النوع الأول من العلاقات، هي من العلاقة الأولى، وهذه العلاقة الثانية. هذا هو النوع الثالث ولا العلاقة الثالثة. شوفوا معايا، كيما في العلاقات اللي ما تلقاوش فيهم اكس، احد الطرفين ما يكونش اكس، واش تروحوا ديروا؟ تحكموا تلقاو علاقة ما بين اكس وشي اللي هنا واكس وشي اللي هنا. حنا لقينا ديجا اكس بين اكس وشي اللي هنا اللي هو التركيز على ما نقاطهم. واش لقينا العلاقة؟ لقينا انه اكس واش راح تساوي لنا؟ راح تساوي لنا في ان فوا سي ان ناقص 2 تركيز سلامان او 4 موا على واش؟ على 2. يا هكا لقينا العلاقة. هذه الحاجة الأولى تلقاوها بين اكس وشي هذه. اسكو رانا متفاهمين؟ ومن بعد تروحوا تلقاو اكس وشي اللي هنايا. حنايا من جدول التقدم عندنا كمية المادة الانتقالية تاع لامان دو بلوس راح تساوي لنا 2 اكس. وش هي كمية المادة تاع لامان دو بلوس؟ هي التركيز تاع لامان دو بلوس على واش؟ على في الفي توتال، عفوا في الفي توتال. دونك الاكس تاعنا واش راح يساوي لنا؟ راح يساوي لنا التركيز تاع الام ان دو بلوس فوا في توتال على واش؟ على 2. هذه هي هذا الطرف يساوي اكس وهذا يساوي اكس. شو معناها؟ معناها هذا وهذا متساويين، يعني التركيز تاع لامان دو بلوس فوا في توتال على واش؟ على 2 راح تساوي لكم في ان فوا سي ان ناقص 2 تركيز تاع لامان او 4 موا داكور على واش؟ على 2 متساويين. تروح 2 هذه مع 2 هذه، الفي توتال واش هو؟ مادام هنا كاينه في توتال هنا كاينه في ان، راح نعوض في توتال بدلاله الفي ان. انا على بالي انه الفي توتال هو 2 مرات من الفي ان، دونك نروح نعوضها هو 2 مرات فوا في ان حتساوي لنا في ان فوا سي ان ناقص 2 تركيز تاع لامان او 4 موا داكور. تروح الفي ان مع الفي ان وتهبط هذه 2 هنايا، تولي لكم التركيز تاع لامان دو بلوس تاعكم واش راح تساوي لكم؟ حتساوي لكم سي ان ناقص 2 تركيز تاع لامان او 4 موا داكور على واش؟ على 2 وهو المطلوب. اذا هذا النوع اللي من العلاقات اللي ما تلقاوش اكس احد الطرفين، واش تروحوا ديروا؟ تو سامبلومون تروحوا تلقاو علاقه ما بين اكس وشي هذا اللي في الطرف الاول من العلاقه وما بين اكس والطرف والشي اللي كاين في الطرف الثاني من العلاقه وتساويهم. هذا هو كيفاش يتحلوا هذا النوع من العلاقات. دوكا نرجعوا للسرعات يا جماعه. السرعه الاولى اللي قال لكم حسبوها هي السرعه اللحظيه كامل للاختفاء تاع لامان و4 موا. اختفاء اكيد عنده علاقه بواش بالمتفاعلات. وش هي سميو لي القانون تاع السرعه اللحظيه للاختفاء؟ وش هو القانون تاعها؟ هو ناقص دي ان على دي تي تاع هذاك الفرد. كيما هنا راح نحسبوا تاع لامان و4 موا، دونك هي ناقص دي ان على دي تي تاع لامان و4 موا. اكتبوا نتوما القانون النورمال تاعكم تاع السرعه. ومن بعد شوفوا واش كاين، يعني البيان تاعكم بدلالته واش. كيما هنا حنا البيان اللي مدوهولنا، البيان اللي مدوهولنا راهو بدلاله تركيز تاع لامان و4 موا، ماشي بدلاله كميه الماده تاع لامان و4 موا، راهو بدلاله التركيز. دونك لازم في العلاقات وكل تاع السرعه تخرج التركيز تاع لامان و4 موا داكوغ. دونك اذا واش عندنا؟ ناقص دي ان. دونك نروح لازم نخرج التركيز تاع لامان و4 موا كوم المنحنى راهو بدلاله التركيز تاع لامان و4 موا. دونك واش تولي لي؟ تولي لي على بالي كميه الماده تاع لامان و4 موا هي التركيز تاع لامان و4 موا فوا في توتال، فبالتالي راح نعوضها. دونك تولي لي التركيز تاع لامان و4 موا داكوغ فواش؟ فوا في توتال على دي تي. هذه هي راح تعوض كميه الماده عوضتها بالتركيز فوا في توتال. هذا ما درت. ومن بعد نخرج بي توتال، يخي بي توتال ثابت وداخل مشتقه، دوك يخرج. خلينا نخرجو. واش تولي لي ناقص في توتال فوا دي تركيز تاع لامان و4 موا على واش؟ على دي تي. شتو لو فات انكم توصلوا انكم تخرجوا داخل المشتقه تاعكم ولا داخل المشتقه الشيء اللي بدلاله المنحنى ساوي خلاص. شتو هذه واش حتولي لكم؟ هذه هي طونجونت الفا تو سامبلومون. دونك راح تولي لكم ناقص في توتال فواش؟ فوا طونجونت الفا. هذا مثال. واش تروحوا ديروا؟ كيفاش نحسب انا طونجونت الفا؟ هذا نروح دوكا هو معادو يمدوها لكم في الباك مرسومه، يرسموا لكم المماس في اللحظه هذه اللي قال لكم حسبوا فيها السرعه اللي هي 30. تروحوا ترسموا المماس تاعكم في اللحظه هذه داكوغ. انا رسمته بيدي برك. ومن بعد تخيروا زوج نقط. النقطه الاولى هي في هذه اللحظه اللي قال لكم حسبوا فيها السرعه، كيما لهنا حنايا راهي في اللحظه تي تساوي 30 داكوغ. نخيروا زوج نقط.
والنقطة الثانية هي نقطة التقاطع مع محور التراتيب دو بريفيرونس. ومن بعد باش تروحوا ديروا تروحوا تعينوا مثلث، وهذه هي الالفا تاعكم، هاي الزاوية. واش تروحوا تحكموا القيمة هذه الصغيرة نقص القيمة الكبيرة، ماشي العكس. داكور، حنا مالفين نحكموا القيمة هذه نقصوها من القيمة هذه، لا لو كان نديروا هذه ناقص هذه تجي لكم قيمة موجبة مع الناقص تاع القانون، تخرج لكم السرعة تاعكم سالبة، وهو محال تخرج السرعة سالبة. لهذا روحوا حكموا القيمة الصغيرة نقصوها من القيمة الكبيرة هذه على 30 ناقص صفر، تخرج لكم الطونجونت الفا تاعكم. داكور، ما تنساوش تولوا لي هنا كش ما كاينه مثلا في 10 قوه ولا تحويل ولا تولهم لي هنا، هادو الحوايج يقدروا في هاد الشهر يودروا لكم النقط تاعكم. هكا كيفاش تحسبوا طونجونت الفا، تحكموا النقطه هذيك التحتانيه تنقصوها النقطه الفوقانيه يعني تراتيب على الفا واسط تضربوها في ناقص واحد ولا ناقص في طونجونت. اسكو فهمتوا؟ هذا بالنسبه لي سرعه الاختفاء. دركا راح نستنتجوا يعني انطلاقا من هذا. داكور، واش راح نستنتجوا سرعه التفاعل في نفس اللحظة. أنا نروح نورمال حافظ القانون تاعي، نروح نكتبو في واش تساوي لكم دي إكس على دي تي. كوم أنا راح نستنتج من هذه، سما لازم تخرج لي حاجة تشبه لهذه باش نستنتجها. لازم نربط ما بين إكس والشي اللي كاين في المنحنى. حنا في المنحنى واش كاين دالة تركيز تاع لا مانوكاتمون، دونك لازم نربط ما بين إكس والتركيز تاع لا مانوكاتمون. أنا عندي علاقة ما بين إكس ولا مانوكاتمون، واش هي؟ عندي دي الإكس واش راح تساوي لي كاينه علاقه ما بينها وبين التركيز تاع لا مانوكاتمون، واش هي؟ إكس تساوي فوالا V1 فوا C1 ناقص 2 تركيز تاع الام ان او كاتمون. يعني لازمكم دائما تلقاو علاقه تحطوا الشيء اللي كاين في القانون بالشيء اللي كاين في المنحنى. هكا على واش؟ على دي تي. C1 يخرج خارج مشتق لانه ثابت وعدد، تخرج لي ناقص 2 في الفي 1. داكور، ناقص 2 في الفي 1 هادو يخرجوا باسكو ثوابت ومضروبين، دونك تخرج لك ناقص 2 فوا في 1 فواش في دي تركيز تلامان او 4 موا على على دي. واش هي ناقص 2 على في 1؟ ماهيش هي نفسها بعد ناقص 2 هي بعد ناقص في توتال، هي ولا ماهيش هي فواش في دي تركيز تلامان او 4 موا على واش على دي تي. واش هي العلاقه ما بين التركيز تلامان ولا ما بين هذه سرعه التفاعل؟ هذه العلاقه وهذه العباره تاع سرعه التفاعل، وهذه هي العباره تاع سرعه الاختفاء. واش هي العلاقه ما بيناتهم؟ لقينا بان نفسها ولا ماشي نفسها. اذا سرعه الاختفاء في هذيك اللحظه هي نفسها سرعه التفاعل في نفس اللحظه. داكور، هذه هي. لو كان مثلا نزيدو نديرو سرعه واحده اخرى اللي هي سرعه التشكل، تعمل التشكل تاع لامان دو بلوس. كيف نجي نكتب انا القانون تاعنا سرعه التشكل تاع لامان دو بلوس، ماشي مشكل نجي نكتبها له. انا حافظ القانون تاعي واش يقول لك هو دي ان امان دو بلوس على واش على دي تي. هذا هو القانون تاع سرعه التشكل. ومن بعد لازم مادام راح نستنتج لازم نخرج في القانون هذا الشيء اللي كاين المنحنى بدلالته. واش تركيز لا مانوكاتمون، دونك لازم لهنا يخرج تركيز لا مانوكاتمون. دونك لازم نلقى علاقه ما بين لامان دو بلوس ولا مانوكاتمون. ديجا انا تكون خدمت من فوق في العلاقات هكا اون جينيرال هكا. انا عندي انه التركيز تاع لامان دو بلوس واش راح يساوي لي؟ عندي في العلاقه تاعي اللي ثبتها لفوق عندي سيكو التركيز تاع لامان دو بلوس راح يساوي لي C1 ناقص 2 تركيز تلامان او 4 موا على واش يا جماعه؟ على 2. هذه هي العلاقه اللي ما بيناتهم. دونك نرجع للعلاقه تاعي ولا القانون تاعي دي ان، يعني هي دي التركيز تاع الام ان دو بلوس فواش فوا في توتال. هذه هي كميه الماده هذه كل على دي تي. دوك نروح نعوض التركيز تاع الام ان دو بلوس في القيمه هذه. دونك تولي لي دي C1 ناقص 2 تركيز تلامان او 4 موا على واش؟ على 2. هادو كل على دي تي. داكوغ، تساوي تجي هنا يا اخي باش تجي صحيحه. دركا كيفاش ندير بالنسبه للاشتقاق؟ هذا يروح بالزيرو، ناقص 2 تروح مع 2 هذه. داكوغ، واش يخرج لك ناقص دي تركيز تلامان او 4 موا على واش يا جماعه؟ على دي تي. اي فوالا. واش هي العلاقه ما بين هذه وما بين هذه؟ اذا راهي باينه هذه هي سرعه الاختفاء يا اخي. واش هي العلاقه اللي ما بين هذه وهذه؟
وش هي؟ سيكو انه سرعة التشكل تساوي سرعة الاختفاء تاع هذه مقسومة على الفي توتال. باش يروح الفي توتال مع الفي توتال نلقى هذه. يعني واش؟ يعني نقولوا انه سرعة التشكل تاع لمن دو بلوس راح تساوي واش؟ حتساوي سرعة الاختفاء تاع لمن او 4 موا على واش يا جماعة؟ على واش؟ على الفي توتال. يعني نتوما تحكموا القيمة هذه اللي حسبتوها نتوما هنايا تقسموها على الفي توتال برك تلقاو ديريكتومون سرعة التشكل هكا. وثاني كاينه حاجه واحده اخرى، نقطه واحده اخرى يقدروا يسقسيوكم عليها يقولوا لكم كيف تتطور السرعه مع مرور الزمن. تقولوا لهم السرعه تتناقص مع مرور الزمن. علاه تتناقص مع مرور الزمن؟ تتناقص مع مرور الزمن وهذا راجع لتناقص التراكيز الابتدائيه للمتفاعلات الذي نعتبره عاملا حركيا. اسكو فهمتوا؟ هذه بالنسبه سيت كيفاش نعاود نراجع لكم خير العلاقات والسرعات.